السلام عليكم الناس ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم تا خير يا ربي يا ربي. اللي داخل الوطن وخارج ارض الوطن وعالم العربي بصفة عامه. جيت نهضر معكم هذا النهار شي شويه، ندردش معكم ونحكي لكم الظروف ديالي ومنين دزت هاد الايامات هادي. راه انا صاحبه قناة جويده المتنوعه، راه تسرقات لي، راه شحال هادي وهي مسروقه وعييت باش ما نحاولش. المهم الناس مازالين دايرين الله يكافيهم، الله يكثر خيرهم، دايرين المجهودات ديالهم، ولكني ما بان لي والو، ما كاين حتى شي حاجة. وجيت هاد النهار حليت هاد القناة وجيت نشارك معكم المعاناة منين دزت. هاد القناة راني ولفتها، راه من كورونا وهي اللي حليتها، في كورونا اللي حليتها، وكنت كنترزق بها الله شي شوية. واحد الوقت ناضوا عندي عائلتي، ماشي شي حد، ناضوا عندي بال signal، ما خلاوليش، غير كنحط الفيديو ما فيه غير الطبخ وكيسينيوه ليا، كندير live ما فيه حتى شي حاجة وكيسينيوه ليا. المهم ما قصروش من جهدهم، طاحت القناة، ما بقاتش كتطلع للناس، ما بقاتش هذا، ما بقيتش كنشد. انا ما كنتش كنشد شي خلاص اللي هو هذاك ولا شي حاجة. المهم كنت بديت ب40 50 60. المهم الشهر الاخر اللي غادي نكون ما كنتخلصش شديت فيه 61,000 ريال. راه الناس اللي دخلوا الاحصائيات ديال القناة راه عرفوا شحال عطاتني ديك القناة منين بديت. المهم صافي وخليتها هكاك، مرة كنلوح فيها شي فيديو، مرة كندير فيها شي live. المهم نهار الاربع انا كان الويفي، كان خليت الويفي تعمدت عليه، ولا ما عنديش باش نخلصو ولا ما نعرف، حيت راه كاينه ظروف. لو كان نجي نقول لكم ظروف، لو كان راه غادي راه ما غاديش تشوفوني، غادي تقولوا هاد السيدة هادي علاش واقفة هكا، ولا علاش هي هكا، ولا علاش. راه كاينه ظروف، والويفي كان مقطوع. المهم نهار الاربع ماشي الاربع ديال البارح، اربع الاخر، صيفط لي راجلي وقيله 10 دراهم، ودرت 5 دراهم، كنت درت 5 دراهم ويدخل لي ال message صيفط لي 10 دراهم. المهم حطيت الدراري كيتغداو، انا راه مع الكوليسترول ما غاديش ناكل داك الغدا، هزيت واحد جوج بلا ما نقول كل واحد خيرو في دارو، هزيت واحد هادي حطيتهم في واحد الطبيصيل وانا ندير هكا بيداني، وانا ندخل القناة لقيتها والو، وعاودت دخلت لقيتها والو، وعاودت دخلت ولقيتها والو، وقلت لهم تغداو الدراري عافاكم ودخلوا للقناة ديالي. قلت للبنت عافاك انا غتلقي راسك، حيت انا ما كنعرفش، تلقي راسك ودخلي للقناة. ناضوا كلهم شي طلق لشي. المهم ولد خويا هو عنده ديك النجمة 6 طلق، واخا ما كتدخلش اليوتيوب. المهم دخلنا اليوتيوب والو ما كاينش، كندخلو كيقولوا لنا هاد القناة مسحاتها مولاتها، حيت المعلومات مشات من داري، المعلومات مشات من اللي جا جلس قدام ال PC نص ساعة ونقل المعلومات كاملين لتليفون اغالاكسي 50. المهم من تما تحولات القناة ديالي، بقيت كنبكي، عيطت على الناس، عيطت على خواتاتي، ما جاوبتني حتى وحده. المهم اللي عيطت عليها، عيطت على جوج خواتاتي، هما جوج اخرين عرفتهم زعما ما غاديش، ما عندهمش كاع هما مع. المهم عيطت على اختي زهور واختي سميرة ما جاوبونيش، عيطت على صاحبتي هي وراجلها، قلت لهم مشات لي القناة واش تمشيو معايا لسيدي عدي عند قناة محبوبه، قالت لي غير اجي. عيطت على واحد صاحبتي الله يجعل ربي يسر لها حتى هي الامور، صيفط لواحد صاحبتي القنيطره، واحد السيدة اش غادي نقول لكم، ما فضلتها على وجوهكم، ونتمنى لها الخير من كل قلبي، وكنتمناه للناس اللي وقفوا معايا كاملين واخا غير بهضره زوينة. صافي بقيت كنبكي، عطاوني النمرة ديال واحد السيد عنده 3 د القنوات الله يزيدو خير في خير. عيطت عليه قال لي صيفطي لي هذا، صيفط له، قال لي. بلا ما حتى واحد ما يبقى يدوخ عليك، حتى واحد. صافي القناة راها تمسحات، وتمسحات بلا انت اللي مسحتيها، ماشي شي حد. يا ودي واش انا قال لي انا عرفتك ما مسحتيهاش، ولكني راه لمن خليتي التليفون ديالك لمن هادي؟ قلت له ودي القناة راها كاينه في ال PC وكاينه في ثلاثة التليفونات. قال لي صافي منين تكون عندك شي وقت اجي نحل لك القناة ونبارطاجيك. صافي ديك القناة ضربي عليها بلا ما تبقاي كتسولي فيها. المهم الناس وقفوا الله يكثر خيرهم، كل واحد منين كيعيط، كل واحد منين كيدير مجهود، وكل واحد. تحيدات القناة من Galaxy A50، رجعات لشي تليفون والله ما عرفت سميتو، رجعت لشي تليفون اخر. المهم حتى الناس اللي هذا عندهم الخبرة، وعندهم كاينين الناس اللي خدامين مع المنتدى كيتواصلوا مع المنتدى. دابا عندي الثقة في الله سبحانه الا هو وفي دوك الناس يردوا لي قناتي، ولكني انا جيت باش نحل هاد القناة باش ما نبقاش غير جالسة كنمرض، ووصلت واحد الحالة ما نقول لكمش ماشي هي هذيك. السكر ما بغاش يطلع لي كاع، حيت انا السكر ماشي كيطلع لي كيهبط، ووصلت للاعصاب، ووصلت لواحد هذا، وصلت ما نقول لكمش، وغير ما كنلقاش على من نعس، حيت الدراري راه ما كاينش اللي يدير لهم شي حاجة الا ما نضتش انا. وهذا الشيء علاش كنوض. وهذا النهار قلت نشارك معكم المعاناة ديالي على هذا. راه القناة صعيبة، اللي يقول لك بنادم راه كيبكي على القناة ولا كيدير، اقسم لكم فمي بالله الا بحال كنطلع على شي وليد ولا شي بنيه الصباح ولا منين لقيتها ما كايناش. راه اش غادي نقول لكم، راه تعانيت بزاف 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 وما نقول لكمش. وكنطلب من الله سبحانه الا هو ومنكم المتتبعين فين ما كنتو لما تفاعلوا معايا طلع لي هاد القناة، واخا السوايع راه صعاب، ولكني راه عندي الثقة في الله سبحانه الا هو وفيكم. وهذا الشيء اللي كاين. وعطاتني واحد السيدة مسكينه الله يجعل ربي يدير العظمها في الجنة، عطاتني القناة، ولكني داك التليفون فاش كانت دارت القناة تهرس لها، ودابا فاش غادي نحولوها بسميتي ونحولوها بهذا ما كيعطينا داك التليفون، كيعطينا داك التليفون باش داك التليفون يمشي له ال message وهي تقول فيه oui، ماشي في النمرة، في التليفون. وما لو كان النمرة راها عندها. واش غادي نقول لهم؟ المهم هي دارت اللي عليها، المهم دارت le geste الكبير. شتي ما كاينش شي واحد اللي يجيب القناة مفعله ماضياها ويقول لك هاك. كلشي كلشي كلشي. شتي عزاوني الناس بحال لا مات لي شي حد، بحال العام اللي ماتوا والديا وكيعزيوني الناس، حتى هاد الناس كيعيطوا عليا على القناة. شتي والله العلي العظيم الا في ديك هدايا ما كيسكت التليفون ديالي. شتي كنقول لشي عافاك قطع من عندك باش نجاوب، قطع الناس، واخا ما عنديش الناس بزاف، ولكني الله يعطيهم بحال اللي تمناو في خاطرهم. ونتمنى منكم، راني كنطلبكم، راني هاد القناة محتاجاها، وقلت لكم هادشي اللي كاين، وما عرفتش الدقة منين جاتني، حيت دابا بغيت نمشي للشرطة العلمية الالكترونية، قلت لك اودي سمحوا لي عفوا، ولكني قال لك الا مشيت هما ما كيردوش القناة، كيعرفوا غير شكون اللي داها، غير شكون اللي هذا، منين تحولات هنا بلاصة مشات، منين هذا منين هذا. انا كنتسنى، بغيت قناتي ترجع. انا بغيت الناس اللي واقفين معايا، واقف معايا الله سبحانه الا هو، وهاد الناس بغيت قناتي انا ترجع الا كانت مكتبه. ما مكتباش راه هادوك الناس اللي داو لي القناة راهم معروفين، ولكني حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. دوك الناس راه كاينين الاوديويات ديالهم عندي، قال لك يشعلوا فيا العافية ب l'essence، وهذا راه كاينه. وما قالت للسيد مسح لها القناة ديالها، مسح لها ديك القناة ونعطيك الزمر ديالك، مسح لها القناة فشها. قالت له الا فشيتيها لي راه غادي نعطيك داك الشيء اللي طلبتي، غتعطيه القدر ديال. المهم راه كاينين دوك الاوديويات. قالت له لو كان لقيتها تشعل فيها العافية بالمازوت و l'essence وما تبقاش فيا، ما نترددش. قالت له ما نترددش. وديك السيدة لو كان جي انا نهضر عليها. لو كان اش غادي نقول لكم، لو كان حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وكنتمنى من الله سبحانه الا هو تعاونوا معايا في هذه القناة بال partage وبال abonner، والله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم. المهم هذا الشيء اللي كاين. وانا القناة ديالي شتي اللي بغى يقول كانت كتبكي على القناة، حتى دابا مازال كنبكي عليها ومرضت عليها، ووصلت شي حوايج اللي كاع ماشي هما هادوك. اش غادي نقول لكم، حاشاكم تا الدم تقييتو. واخا دابا الناس العديان غادي يتشفاو ويقولوا خليها غزينا فيها، ولكني اقسم لك فمي بالله الا كيقولوا لك الوالا اللهم اقطع الاعنق ولا اقطع الارزاق. هذيك القناة راه من هذا من شهر 7 ديال العام الاول ولا ديال العام الاول، والله ما نعصر لي شديت 17000 ريال وشديت 10000 ريال، ما بقيتش كنت، ولكني ولفتها. والناس كاملين قالوا لي لو كان جيتي عندنا ودرنا لها حصنا ما زعما نديروا لها باش ما يبقى حتى واحد يدخل عندها يسينيالها، ولو كان حيدنا لك السينيالات وهاد الشيء هذا. وراني ناس، وراني حتى ناس اللي زعما الصراحة في المستوى وعارفين هاد الشيء ديال اليوتيوب وشادين القنوات ديال الناس وكيخدموا القنوات ديال الناس بصدق. والناس كلهم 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 شتي القنوات الكبار اللي ما تصوروش يجيوكم على البال صوناو عليا، راه صوناو عليا، ولكني كيقولوا لك دابا حنا لقينا المشكل مع اليوتيوب، كيقول لنا هي اللي دارت الطلب وهي اللي مسحتها. اقسم لكم فمي بالله وحق غير هذا، وحق غير هذا المصحف هذا، وحق غير هذا المصحف هذا ما مسحتها ولا عمرني زعما غادي نمسحها ولا عارفه كاع تندخل عندها، ولكني حاسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ودابا الناس كيتصلوا، فاش كيتصلوا مع اليوتيوب كيقول لهم هي اللي مسحتها، دارت الطلب من الاجهزة ديالها، من واش اش غادي نقول لكم، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هذا ما نقول لكم، كلنا مرضنا حتى الدراري والله العلي العظيم الا مرضوا، ما عجبهمش الحال، واخا ما قالوش ما ردوش زعما ما داروش شي، ولكني ما عجبهمش الحال. البنت الصغيرة، البنية الصغيرة مسكينه كتقول لك يا ربي ترجع لنا قناتنا، حتى هي شي خطرات كتبقى تدردش في الفيديوهات كتهضر كتهذا، وراجلي راه ما عنده ما قال لك ما عطل لا عليك ولا على قناتك ولا حتى على شي حاجة، انا قاد بك وقد بهذا. ولكني فاش شافني في ديك الحالة اقسم لكم فمي بالله الا مسكين كيتصل بالناس اللي كيعرفوا في هذا الشيء، كيرغبهم كيقول لهم غير ردوا لها قناتها، اللي طلبتو نعطيه لكم غير ردوا قناتها، اللي عنده شي ما يدير يديرو. وكنقول له انا يا ودي لا، دابا حيت كثير الناس كيسد هذا على هذا، هذا كيهز هذا ويسد هذا على هذا، قلت له لا خليها لهذا السيد هذا حتى نشوفوا شنو يدير، حيت دابا فاش هذا غير كيدخل شي واحد كيقلب عليه كيعيط علينا السيد كيقول لنا شكون اللي كيقلب على القناة. وقلت له خليها الله يجازيك بخير، عيطوا الناس من فرنسا، عيطوا من هذا اللي كيدخل ما كيلقاش القناة كيعاود يقلب كيعيط كيقول لك القناة ما بقاتش كتطلع شنو وقع. وهاد الناس كلهم اللي هضروا بالهضره الزوينة واللي قالوا هضره كلمات زعما كلمات زوينة وهضروا بهذا، بغيت الله يسهل عليهم. حب الناس ما كيتباع ما كيتشرى، واخا قلال عندي الناس حيت كانت كتسينيالا وما كتطلعش لهذا، ولكني انا ديك القناة راني ولفتها. ودابا الناس اللي كيقولوا لا وهادي لا وهادي، راه شتي الا مشات قناة راه غادي ندير قناة، وإلا مشات عاود قناة راه غادي ندير قناة. بفضل الله سبحانه الا هو والمتتبعين والناس، الناس اللي كيخدموا زعما كيبغيو باش بنادم يطلع بصدق. ومازال غنحكي لكم شكون المعاناة ديالي، ومازال غادي نقول لكم شنو علاش تمسحات القناة، ومازال غادي نقول لكم بزاف بزاف المتتبعين ديال الحوايج. اقسم لك فمي بالله ما عمرني بغيت نهضر وما عمرني شتي كندق شي دقه، ولكني لا عمرني بغيت نخرج مع هاد الناس لهاد الشيء اللي خرجوا معايا هما، راه يخلصني الله سبحانه الا هو. وهما يخلصهم الله. وهاد الناس راه اقرب الناس ليا اللي داروا لي هاد الشيء وداو لي قناتي. ولكن اش غادي نقول لكم احلى المتتبعين والناس اللي غيشوفوا هاد القناة من القريب ولا من البعيد، ارجوكم لما تفاعلوا معايا، الله يرحم الوالدين. راني انا محتاجه هاد القناة، محتاجه لها بزاف بزاف، حيت انا وقعوا لي بزاف ديال، من بعد غادي نعاود لكم شنو وقع لي. جيت من الدار ديال 25,000 ريال للدار ديال 34,000 ريال باش بنادم يدير شغلو، يدوز المناسبة ديالو. وفي التالي يقول لك انا ما بقيتش بغيت، قال لك اسيدي. المهم بزاف بزاف ديال الحوايج، وكنتمنى من الله سبحانه الا هو. ودابا كنقلب على شي كرا نلقاه، واقسم لكم فمي بالله الا كنقلب على الكرا، كنقلب حيت موالين الدار بغاو دارهم، وكنقلب وكنقلب كنقلب كنقلب راه ما كنلقاش شي حاجة اللي هذا. وكنتمنى من الله تعاونوني، يعاونكم الله سبحانه الا هو، ويسر لكم الامور ديالكم، ويدير لكم الطريق في الضيق. وحسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل. فاش صونيت على ماشي صونيت، صيفط ال audio بالله، وهانتوما هذيك السيدة اللي كاينين عندي الاوديوات ديالها. ايوا دابا تهنيتي، ايوا القناة مشات، ايوا انت كنتي غتعطي 10 المليون، ها القناة مشات بهذا. ايوا عطي للناس اللي وعدتيهم. وشتي وقالت لي حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل. انا في ما مسوقه لك ولا لقانتك ولا، انا راني عايشه حياتي ما مسوقه حتى الواحد. يلا اش غتقولوا، يلا اش غتقولوا. ولو كان نقول لكم شكون اللي قال هاد الهضرة راه غادي تعجبوا وتقولوا حسبي الله ونعم الوكيل. المهم كنتمنى من الله، انا خويت عليكم قلبي وقلت لكم القناة ديالي راه ضراتني بزاف والله العلي العظيم. واقسم لكم فمي بالله الا تقييت الدم تقييت. وشتي حاشاكم بعدا وحاشا عزكم الله، شتي الا تقييت الدم ومرضت وكل شيء، راني مازال مريضه. شتي غير دابا شي شوية اللي خرجت لل pharmacie باش جبت الدواء. اقسم لكم فمي بالله الا مريضه، اقسم لكم فمي بالله الا مريضه. شتي وشتي ما نعرف شنو نقول لكم، ولكن اش غادي نقول لكم، بغيت الله سبحانه الا هو يدير لكم المتتبعين اللي شاف هاد القناة ودار abonner ودار like ودار مشاهده، بغيت الله يعطيه قصر في الجنة. وشكرا لكم وتحياتي لكم، وتنعاود فيديو معكم عاوتاني اخر. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، الله يكبر بكم. يلا بسلامه عليكم.